تبون مشى زار بشار ومشى لتندوف، هادو كنعرفوها اراضي مغربية. ومشى تما قال لك مشاريع وحده وغيدير ال train، مشى تما يدير التدشين ديال البداية ديال المشروع ديال ال train غار جبيلات اللي جا تندوف اللي جات في الصحراء الشرقية المغربية، train من تما لوهران. شوفوا هنايا، لكن بغيتكم تنتبهوا لواحد الحاجة مهمة، من تما غندخلوا للموضوع ديالنا. بزاف ديال الناس اللي جابوهم تما يشوفوه، جابوهم من واحد السجن، واحد السجن جزائري جابوهم لتما، منهم الاحداث، السجن ديال الاحداث. ما تروحش تقود علينا. جابوا الشباب وسجن الاحداث. هنا نقول لكم علاش جابوهم من السجن، هما اللي استقبلوه، حيت الناس ديال بشار وتندوف لا بيعة لهم لتبون، هم يدينون بالبيعة، وفي عنقهم بيعة لملك المغرب. يا لا لا.